Hello يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى الناس. حبايبنا الكرام، رجعت لكم مقطع جديد شباب. مثل ما انتم شايفين شباب، من شوي دخلت على server اوروبي شباب، شفت هذا ال skin، تفرجوا معي عن جد شباب. هذا ال skin يعني، تفرجوا معي. حبايبنا هذا ال skin، الصراحة هذا ال skin يعني ما بعرف ليش هيك، يعني ما بعرف شو بدي اقول لكم. يعني هذا ال skin يعني جذبني كثير كثير شباب، لانه ما بعرف هيك مكعب على مكعب وما بعرف شو شباب. عن جد هذا ال skin شباب كثير اسطوري. Okay، وانا شباب يعني من السكنات، يعني انا من الشخص يعني السكنات اللي لازم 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 يعني كيف اقول لكم، ما اعرف شو بدي اقول، ما اعرف شو بدي اشرح لكم شباب. لازم يعني اعشقهم عشان هيك يعني اجيبهم او هيك. Okay سبب، okay شباب الحلوين، okay شباب الحلوين. مثل ما انتم شايفين شباب، في كمان شيء ثاني شباب، نزل skin ثاني بال gold بس server اوروبي شباب، مش مثل اللي عنا، يعني بيختلفوا هون وهذاك. يعني عنا نزل غير شيء وعندهم هون نزل غير شيء. لهيك شباب نحاول نحصل، اليوم رح نحاول نحصل على هذول السكنين شباب. طبعا شباب معنا هون بطاقة واحدة. Okay لنشوف حظنا، معنا 7000 جو، 7000 gold. اطلع لنا هذا ال skin، اطلع لنا، ما طلع لنا نشوف حظنا. يلا روح قول لي. بيض، حظ بيض، بيض. Okay حظ بيض. اوه okay، لفه واحدة ب 300 دولار طلع. انا وحظي شباب، او شباب هذول يعني ال skin اللي جذبني الاكثر بهذا ال server طبعا ال skin الثاني شباب. ليك شباب رح نحرقه بال gold بهذا اول شيء، نشوف رح يطلع لنا ولا لا. ما طلعنا، حظ بيض. Okay okay شباب ما في مشكلة، ناخذ هذول الاشياء على اليمين. Okay okay، هنضرب كمان، معنا هون كم لفه، لفتين ثلاثة. بيض صراحة حظ بيض شباب. رح نتركه شوي هيك ونجمع شوية جولدات شباب ونجيب ال skin. Okay شباب الان شباب رح ننتقل على هذا ال skin. Okay طبعا شباب رح نشحن شوية جواهر يا حلوين، مثل ما انتم شايفين نشحن شوية جواهر يا جميلة. Let's go، نستنى الكود شباب. يلا لا تنسونا سلامة بزر اللايكات والاشتراكات حبايبنا الكرام. ال skin هذا اسطوري كثير. لوس وين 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 شو صار؟ قول لي حصلت على وين؟ حصلت على 1000 شغله شباب. شو هذا؟ عرض مجاني، عرض top up كان موجود هون عندهم شباب. ويلي حلو، عرض top up جواهر شباب، والله شيء كثير حلو اسطوري. لوز لوز. يلا شباب okay حبيبي let's go. هذا هو ال skin شباب. طبعا شباب من قبل في خصم 50%. قوم بسم الله الرحمن الرحيم. Let's go، اول 10 لفات. Let's go. Okay okay، طلع لي توكنات شباب طبعا. Okay طبعا هذا الشباب هذا ال skin نقدر نستبدله بال token. Okay مثل ما انتم شايفين عندنا هون 21 token، 40 token نقدر نحصل عليه شباب. يلا نضرب كمان. Let's go. كم token صار معنا؟ خلينا نشوف. 37، والله شيء كثير حلو. Token واحد حلو والله شباب. الصراحة ما انتبهت لهذا ال skin هون شباب، في token والله ما انتبهت لهذا ال skin، شيء اسطوري والله. اعطونا شي token، token واحد باقينا اعتقد، token واحد. يلا اخر token. Let's go. شوي طالع token يا اخي ما بدي. يلا هذا ال token شباب نروح نستبدله. لوز اللوز، نعمل استبدال ونجيب ابو ال skin. Yeah boy يا اخي والله skin اسطوري شباب. شو اللحق له هيك شيء؟ لا لا بسرعة بدي ادخل اجربه باللعب، لازم ضروري شباب. طبعا شباب رح ينزل ب server هنا شباب. طبعا شباب انا حابب، انا يعني حابب اغير شوي من المحتوى، بروح بسيرفرات وبسافر وبروح وبجي شباب، كل شيء شباب نحاول ننزلكم كل شيء موجود باللعبة. يلا خلينا نعمل تزويد سريع. Okay ونجيب ابو ال skin، جبنا ال skin شباب. طبعا شباب لسه هذول عندهم نزل عن هذول اشياء معروفة شباب، من فترة نزل هذا ال skin. لوز اللوز هذا كمان نفس الشيء شباب، عندنا هون كمان ما في شيء. هذا الحدث اللي من شوي سحبت شحنته. Get up to 750. Okay شحنت من قول لي والله حلو، جبت الشحن التراكمي والله شيء كثير حلو اسطوري. يلا شباب نروح نجيب وين ال skin. شوف هون في اشياء طبعا هون عندهم لحد ما في شيء شباب. يلا نروح نجيب اول skin، شوف ال skin. هلا بسرعة بسرعة شباب، بدي ادخل بسرعة اجرب ال skin، شيء سريع سريع، بدي ادخل بسرعة حبايبنا نجيب نجرب ال skin. Let's go. Okay شباب هذا هو ال skin. Okay يعني بعرف شكله مضحك شباب، والله يعني شكله كثير مضحك. خليني اعمل لكم zoom. شوفوا شباب، شوفوا معي، شوفوا معي، شوفوا شكله كيف مضحك شباب، شوفوا شكله كيف مضحك. ما بعرف اذا عندي ضحكه، عندي ضحكه ولا حساب عندي هاي. شوف الشكل شباب، يعني هذول السكنات اللي يعني مميزات، يعني مو من السكنات اللي بتنزل دائما. يعني هاي الرقصة شباب، هاي الرقصة شباب عندي اياها بالحساب، بس بعد اياها بال server الثاني يا اساطير. عن جد يعني شيء مضحك. هاي شوف الرقصات، شوفوا شكله، شوفوا شكله شباب، شوفوا شكله. الراس، شوف الراس، الراس، الراس فظيع شباب، الراس فظيع، الراس فظيع هذا شباب. شايفين الراس كيف فظيع؟ تمام يا شباب، خلينا نروح نشوفه باللعب، نجربه باللعب يا اساطير. let's go شباب. طبعا شباب في شيء كثير مهم شباب، اللي ما شاف مقطع تجربة الشخصية زينة شباب، بسرعة شباب ما شاف المقطع يروحوا يشوفوا المقطع، راح احط لكم اياه تحت بالوصف يا اساطير. يلا شباب نشوف، شوف وين في ضرب، وين الناس. طبعا شباب عندي الان الساعة 5:30 الصبح، okay. الوقت عندي كثير متاخر شباب. طبعا راح ينزل هذا الفيديو شوي متاخر، ما راح ينزل بنفس الوقت اللي انا صورته، okay يا اساطير. يا اخي وين الناس يا اخي؟ ها ها وين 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 وين؟ طول طول ايه شغل كرسي. لا وين؟ قتل متكرر هذا اللي صار. okay هذا نشوف وينه يا اخي. ما تموت هي، هون يخرب بيت يا شباب، ما تموت اقسم بالله. شو والله ما تموت يا اخي، شو يا اخي ما تموت، شو هي هي. موتي موتي يخرب بيت ستك، ابلع. شو هذا؟ تعالوا تعال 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 ياكل خبز يبلع. شيء double victory هذا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله شباب. يعني شوف صراحة شباب هذا ال skin السلاح ما جربته بالفيديو اللي امبارح. خلينا نشوف. ول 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 شباب بدي اشوف هذا هذا السلاح ما بتذكره. هو باين عليه كانت grand master هاي. والله حلو والله، بيلعبوا بال server الاوروبي ما عليه. يا اخي يا اخي ما يموت يا اخي، يا اخي ما يموت يا اخي، يا اخي اقسم بالله ما يموت يا اخي، يا اخي ما يموت يا اخي. بس شو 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 ما ضربكم؟ خرب بيت سنتون شباب، ما يموتوا هذول. تعالوا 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 هون يا ولد، تعالوا تعالوا تعال. ايجي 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 نشربك القهوة. ايجي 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 تعال تعال. شوف متخبى، شوف قاعد متخبى. خرب بيتك. موت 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 يا زلمة، موت موت. هي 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 هي. هي بدي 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 هي عصبتني الصراحة. تعالوا ابلعي ابلعي ابلعي. sorry. يا اخي هذه كمان ما تخلينا نتنفس، يخرب بيت سنتون. شو هذا شباب؟ يا اخي شو هذا مكمبروا هذول، مكمبروا داخل عم يكمبروا هذول شباب. قول يخرب بيت سنتون. هاي حجي الله معك. okay شباب يكفي لليوم، يكفي للان. okay حبايبي الكرام، هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم يا حلوين. ان شاء الله عجبكم المقطع شباب، ان شاء الله عجبكم ال skin شباب. طبعا شباب ال skin اكتبوا لنا تحت بالتعليقات تقييمكم هذا ال skin شباب. طبعا هذول الاشياء هالاشياء شباب. قولي شو هذا هني؟ شو هذا؟ okay rank. okay هذول. okay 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 حلو حلو. okay يا اساطير، هيك بيكون انتهى مقطعنا اليوم. ان شاء الله عجبكم مقطع شباب. شباب بتمنى من كل اسطورة شباب please دعمكم شباب على كل الفيديوهات اللي بنزل لكم يا شباب. الصراحة يعني الفترة الاخيرة شباب كل شيء جديد بينزل بحاول انزل لكم اياه اول باول شباب. ليك يا اساطير لا تقصروا معنا الله يخليكم حبايبنا، ولا تنسوا شباب تشاهدونا على البثوث المباشرة على الفيسبوك شباب بشكل يومي. okay بعد الافطار مرات راح نحاول نعملكم بثوث قبل الافطار شباب. هيك بيكون انتهى المقطع لليوم. ان شاء الله عجبكم المقطع، لا تنسوا تحطوا زر ال like وال share وتحطوا كلها يا شباب، ولا تنسوا المسابقات يا شباب اليومية. okay يا اساطير، ومسابقة اليومية شباب برجع بكرر هي مسابقة ال1000 جوهر شباب. كل يوم كل يوم بعمل سحب على فيديو ولا فيديوهين من اليوتيوب شباب، اكثر لايكات بنربحهم شباب 1000 جوهر. okay يا اساطير اشوفكم على خير، ان شاء الله عجبكم المقطع. مرة ثانية برجع بقول كم مرة كم مرة كنت ان شاء الله عجبكم المقطع. بكرر كثير انا، مو هيك حبايبنا؟ بشوفكم على خير، okay، سلامات، bye bye.